الخطوة اللي بعد كده محتاجين نعمل داونلود لل FSLogix. extract هناخد ال ADMX فايل copy نروح في C Windows sysful domain policies نعمل create a new folder ونسميه policy definitions. نحط فيه ال ADMX فايل ونعمل new folder نسميه EN US ده ال language folder وناخد ال ADML فايل تمام. وبعدين نرجع لل Active Directory Users and Computers. هنعمل دلوقتي Group Policy للسيشن Hosts ونربطهم ببعض، فخلينا نروح للمانجمنت Group Policies Domains نضيف نسميها FSLogix Group Files نعملها edit. موضوع بسيط خالص، بس أنا عايز تركيز في الخطوات أول مرة وبعد كده هتلاقي نفسك بتعمله ببساطة بدون أي مشاكل. Policy Administrative Templates FSLogix Profile Containers. هنا في 6 حاجات أو 7 حاجات بنعملهم، حاجات بسيطة جدا. أول حاجة بنعمل enable ال FSLogix نفسها. تاني حاجة ال VHD location بنحط اللوكيشن بتاع الفايل شير بروفايل بتاعنا. هنجيبه منين؟ خلينا نرجع للبورتال. بس ادي فايل شير بروبرتيز. طبي نرجع هنا تاني. سلاش دي نغير الاتجاه بتاعها لأننا لوكال مش on the internet. تمام. اوكي. تاني حاجة هندليت أي لوكال بروفايل غير مستخدم. السايز بتاع كل بروفايل خلينا نليمت، لأن هو الديفولت 30 جيجا، بس خلينا مثلا نعمله 20. خلينا ندخل للدايركتوري نيمينج والديسك تايب نخليها VHDX ويعمل سواب نخليها by name components. تقريبا احنا كده عملنا الفيتشرز والاوبشنز اللي احنا محتاجينها هنا. اللي باقي ان احنا نعمل لينك لل OU بتاعتنا اللي هي السيشن هوست اللي بيبقى جواها الانستانسز بتاعت الهوست بولز. نعمل لها لينك بالGPO اللي احنا لسه عاملين لها edit. اوكي تمام.
اللي باقي دلوقتي إن احنا نعمل انستول لل FSLogix سيرفيس على الانستنس بتاعت السيشن هوست. فخلينا نفتح ال RDB rule. وطبعا ال VM أو الانستنس دي ملهاش public IP، فاحنا هنلوجن ليها عن طريق ال RDB من ال AD server. فخلينا نرجع للبورتال. دي الانستنس بتاعتنا، هناخد اسمها أو ال private IP بتاعها the same. احنا كده بنعمل لوجن باليوزر AZ admin. احنا ممكن نستخدم ال WVD admin، لكن الأول خلينا نديله permission users WVD admin properties member of add نضيفها ضمن الدومين add. اوكي اوكي next WVD admin. نعمل داونلود لل FSLogix. احنا اصلا منزلينه على الدومين كنترولر، فخلينا نعمل له كوبي. x64 folder release setup straight forward خالص، مفيهوش أي مشكلة. agree install yes. بعد كده close. انت طبعا لو عندك اكتر من VM جوه الهوست بول، يعني اكتر من سيشن هوست، في كل انستنس بتدخل جواها واحدة واحدة وبتعمل نفس الخطوات، اللي هو بتعمل انستول لل FSLogix وبتفتح CMD وبتعمل ابديت للجروب بوليسي. تمام. تمام كده احنا عملنا الاجور فايل شير، وعملنا ال FSLogix الجروب بوليسي بتاعتها، وعملنا انستليشن ليها. كل اللي باقي ان احنا نعمل لوجن تيست ونشوف اليوزر بتاعنا لما بيجي يعمل لوجن بيعمل لوجن بالفايلز بتاعته او الكاستمايزيشن بتاعته. وكمان المفروض ان هو اول ما يعمل لوجن بيتعمل له زي بروفايل جوه الاجور فايل شير بتاعنا. يعني لو جينا دلوقتي نبص على الاجور فايل شير نلاقيه فاضي، بس خلينا نروح ونجرب نعمل لوجن تيست ونشوف.